ربنا سبحانه وتعالى أراد أن تحصل فيها هذه المسألة. لكن والله ده كله يمسح الشفت من أهلنا في المملكة السعودية على من كبيرهم إلى صغيرهم. والله أخجل وتواضعي، إن كان أمير المنطقة، إن كان الأخوة في وزارة المياه والبيئة والزراعة، الأخوة في الدفاع المدني، الأخوة في صليب الهلال الأحمر، الجمعيات الطوعية. أنا مشيت يعني كمية من البشر لقيتهم يبحثوا عن هذا الشخص الضعيف، وكمية من البشر محادثات تتلى، ده يتصل ده يتصل ده يتصل ده يتصل. أنتم أهل الكرم وأنتم أهل المروءة، لكن والله مروءتكم أخجلتني. والله أنا ما أقول وكيل شهيد. ولو كان الحدث ذا في نفس الظروف الجغرافية اللي حصل فيها حصل في بلد آخر لكنت في عداد الأموات، والله الذي لا إله غيره. كون ناس يتابعوك الليل كله ويجوا يسألوا منك ويتابعوك ثاني يوم إلى أن يلموا فيك ويقدموا لك الدعم اللازم، كان مويه، كان أكل، كان أي شيء، ويشيلوك معاهم لغاية ما يوصلوك المحل الأمين اللي بتلقى فيها العلاج وتلقى فيها الراحة الحمد لله على ما أراد الله. أنا يعني سعيد إنه اللي حصل لي ده حصل لي بينكم، والله سعيد إنه حصل لي بينكم. هذه واحدة. اثنين، أنا أبشركم أنا والله في أمان الله، يعني صحتي عال الحمد لله، وردود بسيطة هنا وفي الرجول هنا.